خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم بشرى وصفات داري. نتمنى خوتي تكونوا على خير وبخير نتوما وليداتكم. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه طبيعيه ديال البرد للناس اللي عندهم السعال او الكحبه. هاد الوصفه هادي راها زوينه بزاف، راها حتى للناس اللي تيدخنوا وتيكون عندهم داك الصدر ديالهم عامر، ما تيقدروش يخرجوا داك الشيء اللي في الصدر ديالهم. وصفه اللي هي طبيعيه، اللي مزيانه للرئتين، كتنقي الرئتين وتتقتل البكتيريا وكتقوي المناعه. نبداو على بركه الله. هنا عندنا 6 ديال المكونات كما كتشوفوا، اللي هو الفليو، السكينجبير، القرفه، العسل الحر، زيت الزيتون او زيت البلديه، الثوم عندنا هنا مشوي. غادي نوريكم ان شاء الله طريقه كيفاش تشويوه على البوطه. هاد الثوم هذا ما نكرهش انكم ملي تمشيو تشريوه ما تشريوهش منقي، شريوه بالغلاف ديالو هكا، باش ملي كتحطيه على البوطه يتشوى ما كيتحرقش، كيبقى كيطيب من الداخل، وهاد القشره ديالو كتحميه ما تيخليش يتحرق. نتمنى انكم ملي تمشيو عند العطار جيبوه بالقشره ديالو. ودابا غادي نوريكم الطريقه كيفاش تشويوه على البوطه على بركه الله. هنا غادي نديرو على البوطه مهيله هكا مهيله، وغادي تحطوا لها هذا الراس هذا هنا هكا بحال هكذا ناقصين عليها، وغتخليوها تشوى على خاطرها، طيب على خاطرها. انا الاخرى راني وجدتها غير باش ما كنطولش الفيديو. نتوما غادي تخليوها بحال هكا، ومني تشوى كلها حتى لهنا تشوفوها كاع ولات بحال اللي كحالت من هنا، عاوتاني غتحاولوا تقلبوها على الجهه الاخرى. ومنين تساليو لويوها في واحد الميكا بحال اللي ملي كنديروا الفلفله مشويه. انا نتوما هنا انا ديجا موجداها شاوياها من قبل وحاطاها غير باش كنكسب الوقت. غادي نقيها ونرجع ان شاء الله نكمل معكم. من بعد ما نقيت هذيك الثومه اللي عندي مشويه، ها انا درتها بعصتها هنايا. وكما قلت لكم راه كاينين 6 ديال المكونات، اللي هي الثومه مشويه، زيت البلديه او زيت العود، العسل الحر، فليو، سكينجبير والقرفه. غادي نبداو ان شاء الله على بركه الله. كنبعزوا هاد الثومه بحال هكا مزيان، انا راه تكون مشويه. حاولوا تربطوا معاها البال باش ما تحرقش ليكم، تجي طايبه مزيان ومعلكه وما تكونش محروقه، يعني بحال هاد الشكل هذا كما كتشوفوها ان شاء الله يا ربي. غادي نبعزها مزيان. ودابا غادي نبداو نديرو عندنا معلقه صغيره ديال القرفه، ماشي داك الصغيره كاع، الاخرى اللي موين شويه، معلقه ومعلقه. باش عبرنا القرفه غادي نعبرو سكينجبير حتى هي، ها المعلقه قداش راه ما كبيراش وماشي الصغيره، الموين يعني الصغيره اللي هي موين. غادي نزيدو معلقه ديال فليو، وهنا غادي نضيفو ان شاء الله 2 معالق كبار ديال الزيت البلديه او الزيت العود. وغادي ندير ان شاء الله معلقه كبيره ديال العسل الحر، كيف ما كتشوفوا معلقه كبيره ديال العسل الحر. وغادي نبداو ان شاء الله كنخلطوا هاد المكونات اللي هو القرفه والسكينجبير وفليو والزيت البلديه والثوم. غادي نخلطوهم مزيان حتى كيوليو على شكل كريمي، شكل كريمه كيف ما كتشوفوا. سمحوا لي، هذا غير ديال الثومه مشويه، غادي نحيدها
وغادي نبقى نخلط هذا المكون حتى يرجع كريمه. من بعد ما بعصتها مزيان وندمجوا المكونات بعضياتهم كما كتشوفوا بحال هذا الشكل هذا على شكل كريمه. ها نتوما راه زوينه بزاف، راه زوينه الكوليسترول، تتنقي الدم الجراثيم، راها يعني واحد الوصفه اللي زوينه للبرد والناس اللي كيدخنوا ولكل شيء. انا عندي هاد القريعه هادي باش غنديرها فيها باش نحتفظ عليها. نتوما بقاو ديروا غير القياس، ما تبقاوش ديروا واحد الكميه كبيره وتخزنوها، لا غادي ديروا غير واحد الكميه ديال اسبوع ولا 5 ايام ولا 6 ايام وتحتفظوا بها. تحتفظوا ملي تكون فيكم السعال او وليداتكم او للناس كما قلت ديال التدخين، راها زوينه بزاف، راها كطيب الصدر وكتحيد داك السعال اللي كيكون ناشف في الصدر ديال الانسان، وبالاخص لما لين التدخين راها كتنقي الصدر وزوينه بزاف. يجربوها ان شاء الله وما يكون غير الخير. من بعد ما درتها في هذه القريعه هذه انايا غادي نغطيها ونزير عليها وغادي نخليها غير في المطبخ على الدرجه ديال الحراره ديالو صافي. غادي نوضو في الصباح غتبقاو تاخذوا معلقه على الريق. هذه بالنسبه للمالين التدخين، الناس اللي تيكميو معلقه على الريق راها زوينه بزاف، راها قلت لكم تتنقي داك الصدر ديال الانسان. ولا بالنسبه للوليدات اللي عندكم وليدات مثلا يكونوا في واحد السن 8 ديال السنوات او 9 سنوات، تعطيوهم معلقه صغيره حتى همايا اما في الليل اما في الصباح. ونتمنى هذه الوصفه هذه انها تجربوها وتعجبكم يا ربي، راها زوينه بزاف. واحد الحاجه بغيت نشاركها معكم قبل ما نسد هذا الفيديو هذا ان شاء الله. غنهضر لكم على فليو. انا عندي جايباه الراسي، يعني جايباه الراسي، انا جايباه ميبساه في الدار. ما نكرهش حتى نتوما انكم تمشيو عند هذاك الراجل او داك السيد مسكين اللي تيبيع النعناع والشيبه والقزبر وتجيبوا من عنده فليو خضر وتيبسوه في المطبخ ديالكم، تحطوه غير على الدرجه ديال الحراره ديال المطبخ، تخليوه حتى ينشف. منين ينشف علاش؟ باش كيكون نقي على يديكم، ما كيكونش هذاك ديال العطار تيكون مخلط بالحنه، تيكون مخلط بزاف ديال الاوراق، ماشي بحال هذاك اللي كتجيبي انت وكتنشفيه على يديك، وفي نفس الوقت ما تيكونش فيه العواد. انا هذا راه مصوبه على يدي كيف ما كتشوفوا، باقي خضيضر وزوين، وشي حاجه اللي كتصوبيها على يدك ماشي بحال اللي كتمشي تشريها وتتكون مخلطه بزاف ديال الاشياء، الحنه بزاف ديال شي اللويزه كتكون شويه موسخ، ماشي بحال هذا كتجيبيه. ولا ما عندكش هذا يمكن لك تجيبيه من عند العطار وتختاري غير تنقيه مزيان. ونتمنى ان شاء الله الوصفه هذه انكم تجربوها وما تنساوناش الا برحمه الوالدين ولايك وبارطاج. والله يشافيكم يا ربي ويعافيكم جميعا.